عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. احنا النهارده هنتعلم مع بعض الساوند بتاع الاس وكمان شويه ووردز. يعني ايه ووردز؟ يعني ايه ساوند يعني صوت الحرف، والووردز يعني كلمات. وكمان هنتعرف ازاي هنكتب حرف الاس. الورق ده انا بعلم ادم دلوقتي، فانا اخدته من ادم وقلت له هصور بيه فيديو وهرجعه لك تاني، يعني عشان ادم لسه صغير يعني. تمام. هنا عندنا ما نقولش اس، لا نقول س. والاكشن بتاعه ممكن تعمله اكشن كده وفي اكشن كده، يعني ممكن تعمله كده. ماشي، قولي لنا الساوند بتاعه تاني. ماشي. ما تقوليش اس، لا تمام، عشان لما تيجي تستهجي حاجه تبقى انت عارفه صوت الحرف ده. اكشن بقى في تو اكشن. اكشن يعني حركه، في اكشن كده في اكشن تاني. ممكن تعملوا اي اكشن. اول وورد عندنا هي sun. sun يعني شمس. sun. sun. star. star يعني نجمة. star. snake. snake يعني ثعبان. sad. sad يعني حزين، واحنا كنا واخدينها قبل كده، بس يعني ايه هما جايبين كلمات يعني اس، فقلت اديها لكم كمان مرة. strawberry. strawberry واخدينها قبل كده يعني، بس في حاجة جديدة بقى هناخدها مع بعض. snail. snail عارفين الحشرة اللي هي بتمشي كده على الأرض وبتعمل لزقين كده في الحاجات؟ هي دي. بصوا فهي اسمها snail. ده بقى عارفين سبايدر مان؟ طبعا انتوا حافظين سبايدر مان، فهو ايه؟ سبايدر. سبايدر. نقول من الاول. ماشي. sun. star. star. snake. snake. sad. sad. strawberry. strawberry. snail. snail. spider. spider. تمام كده. بقى ايه لازم نحفظ الورقه دي عشان دي مهمه جدا، حتى لو احنا قافلين الكلمات دي. الكلمات دي بيبقى في بعض الناس كده بينطقوها غلط، فاحنا عايزين ننطقها صح ونبقى اشطر من غيرنا، صح كده؟ تمام. نيجي بقى لكتابه الحرف. فاحنا بنعمل ايه؟ بناخدها كده، بنمشي على دوتس الاول، نقط، عشان نعرف ان احنا نكتبه. يعني بنبدأ من line 1 نوصل ل line 3، من line 1 round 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 ل line 3. تمام. السمول بتبدأ من line 2 ل line 3، من 2 ل 3، ودي من 1 ل 3. ممكن نجيب حاجه كده معموله اصلا نشرح عليها من فوق. ماشي. بصوا اهو هما هنا بيقولوا لكم ان دي من line 1 line 3، بس هما مش كاتبين هنا 3، هما بس بنقصهم ان هما يكتبوا هنا 3 زي هنا 1. تمام. هنا بتقولك من line ايه ده؟ line 1 برضو؟ هو ده 1 برضو؟ 1 ما هو بصي هنا لاين 1 من فوق، وهنا لاين من هنا كده يبقى لاين 2. بس هما حاطين 1. ما هم بيعرفون النقطه دي الاساسيه اللي بيمشي منها. ومن اول بقى line 2 ل line 3 دي السمول. تمام. يعني اهي يعني بصوا تغطوا النقط دي ما تبقاش مبينه خالص. هنا بقى الكابيتال اهي.
ماشي. شكلها مش هنا كده، شكلها في الأوضة. اهي في ورق منها. لا هاتيها هي بسرعه بس. مش موجودة هنا، موجودة في الأوضة. هاتي بتاعت ادم. خلاص اهي. لقيتش ورقه؟ ورقة مكتوب فيها كات. بصوا بيبقى فيه نوت بوك كراريس، بتبقى فيها لاين 1 ولاين 2 ولاين 3 ولاين 4. تمام، فانتوا لو صغيرين لازم تجيبوها عشان تعرفوا تتعلموا عليها، تعرفوا يعني اهو لاين 1 اهو، اروح عامله ايه الاس، اروح بادئه من لاين 1 جراوند كده، وما بتوصلش اللاين 4، يعني في بعض الحروف ما توصلش اللاين 4، توصل بس اللاين 3. قولي مهم جدا يكون عندنا النايت بوك دي علشان نقدر نتعلم عليها صح. مهم جدا ان احنا يبقى عندنا النوت بوك دي عشان نقدر نتعلم عليها صح. احنا نبدا معلش قوليها تاني يا روحي. مهم جدا ان احنا يبقى عندنا النوت بوك دي عشان نعرف نتعلم عليها صح. احنا مثلا اهو هنبدا من لاين 1 جراوند لاين 3. استنى كده. اما السمول فقلنا من لاين تبقى ورا يا روحي. لاين 2 للاين 3. هو من لاين 2 لاين 3 الاتنين كده. تمام، بس ده من لاين 1 لاين 3، ده من لاين 4 من لاين من لاين 2 لاين 3. تمام كده يا صحابي، وكده نكون اتعلمنا مع بعض الحرف